واحد أي اثنين ثلاثة. اهتمامي في البداية كان بالتاريخ، أدخلنا العلم الحديث والجرح والتعديل والرواية. علم الحديث والتاريخ متداخلان. أنا أنصح بس من أراد أن يبحث في أي علم إسلامي يبحث أولا يتعمق في علم التاريخ. يبدأ مثلا إن استطاع طبعا يتخذ السيرة النبوية مركزا. الصوت مسموع الآن؟ نعم. السيرة النبوية طبعا ترتيبها حسب أحيانا مما يهمنا في التاريخ ترتيبها حسب الزمن. يعني عندما تبدأ مثلا بأبو مخنف توفي عام 150، ثم الخراج أبو يوسف 180، ثم الشيباني 189. الشيباني هذا جزء من التاريخ، هو كتاب فقهي السير الكبير، لكنه يدخل قسم في التاريخ كبير. مثلا السيرة النبوية لابن هشام، طبعا ابن إسحاق توفي عام 150، ابن هشام 213، ثم عمر بن شبة، ثم تصل هذا يمكن حتى بعضها يمكن غير لأني أخذ كتب وأرجعها. الواقدي 207، ثم البلادري 279 هجرية. لما ترتبها هذا الترتيب ثم تقرأ من الأول فالأول تاريخ، ثم الغارات، ثم كتاب التاريخ الأوسط. البخاري طبعا هو كتاب في الرواة، بس هو التاريخ الأوسط وطبع بالتاريخ الصغير. هو تاريخ يعني أحداث، وأن ركز على الرواة والوفيات. ثم أبو زرعة، تاريخ أبي زرعة الدمشقي، هذا طبعا هو إذا أطلق كلمة التاريخ عند أهل الجرح والتعديل المراد به الرجال الرواة، بس في المقدمة يذكرون أحداث تاريخية في العام كذا وفي العام كذا. أبو زرعة الدمشقي أنا أوردته هنا لأنه من بقايا الدمشقيين الذين لا يعترفون بخلافة علي. يعني ذكر المتوفون في عهد أبي بكر، المتوفون في عهد عمر، المتوفون في عهد عثمان، المتوفون في عهد معاوية، ما اعترف بعلي. هذا الفكر باقي موجود في بعض الحنابلة يعني في قديم المعرفة والتاريخ. فطبعا حتى كتب أدب مثل كتاب الأغاني لأبي الفرج الأصفهاني، ثم لما 356 توفي، وهكذا. بعد ذلك هنا في مسألة التراجم، طبعا هذا التاريخ المكتوب والأنساب، كتب التراجم العامة، ثم يصل بعد ذلك كتب الجرح والتعديل وكتب الرواية. طبعا أشهرها ممكن كتب الرواية تختصر في 3 كتب، لكتاب تهذيب الكمال، وتقريب تهذيب الكمال، ولسان الميزان، والجرح والتعديل لابن أبي حاتم، خاصة القرون الثلاثة الأولى تقريبا محصورة، يعني حتى لا يكثر الإنسان واحد ما عنده يعني أحيانا إمكانية أن يأخذ معظم كتب الجرح والتعديل. يكفيه تهذيب الكمال، وهو مطبوع الآن طبعا كان مطبوع في 35 مجلد، ثم طبع في 8 مجلدات. ثم كتاب طبعا لسان الميزان، لأنه أكمل ما ليس في تهذيب الكمال، خاصة ممن حوله يعني بعض الضعف. كتاب الجرح والتعديل لابن أبي حاتم في القرون الثلاثة الأولى، وهو تقريبا مسروق إن صح التعبير من كتاب البخاري الكبير. كتاب البخاري لأن أبا حاتم وأبا زرعة بدعوا البخاري وقالوا حرام أنه تاريخه يمشي هكذا، ألفوه من جديد سموه الجرح والتعديل. هذا هو الجرح والتعديل لابن أبي حاتم. طبعا التهذيب هو مختصر. كتب الرواية وعلم الرواية وعلم الحديث من تعمق فيها من عهد تراجم الصحابة يعرف أن هناك تحولا كبيرا حصل. كانت الأمور طبيعية جدا، النظرة للصحابة كانت طبيعية في عهد الصحابة في عهد التابعين، ثم تحولت، أصبح لما دخل الصحابة كمتنازع، يعني موضوع تنازعت فيها الفرق، غلت فيه فرقة وهي السنة، وغلت فرقة في الدم وهي الشيعة، وراحت الحقيقة وسط الغلوين. لكن لما تقرأ بالتدرج الكتب القديمة وانت نازل تلحظ أن المسألة بدريين يتهمون بالنفاق، وطلقاء يتهمون بالنفاق، وناس يظلمون من الصالحين، وناس يظلمون يقدسون من غير الصالحين، وهكذا. فحتى نخرج من المذهبيات، أو أسميها المعتقلات المذهبية، حتى تخرج من المعتقلات المذهبية يجب أن تقرأ التاريخ متدرجا. تبدأ بالمصدر الأول فالأول، وتنظر ماذا أضاف المتأخر للمتقدم، حتى يقولب التاريخ وفق مذهبه، وفق المذهب الذي نشأ عليه. ونحن يجب أن نخرج. طبعا هنا كلها كتب علل وجرح وتعديل. هذه متون الحديث، أغلب متون الحديث منحصرة يعني من عنده 3 كتب جمع الحديث كله. كتاب جامع الأصول لابن الأثير، وكتاب
المطالب العالية للحافظ ومجمع الزوائد. مجمع الزوائد والمطالب العالية وكتب هذه كتب المتون. طبعا الكتب الستة هنا أبرزها البخاري ومسلم وأبو داود والترمذي والنسائي. هذه قرأتها تقريبا، الكتب الستة قرأتها مرتين أو أكثر. جامع المسانيد والسنن أيضا. يعني معظم كتب الحديث للأمانة أقول، يعني معظم كتب الحديث أو كل كتاب فيه حدثنا وأخبرنا قد قرأته بهدف تاريخي. يعني ما أقرأه بهدف أني أستخرج العبادات والأحكام، لا، كان عندي هدف التاريخ والسير أستخرج من التاريخ. فيعني مثلا حتى لو تأخذ مثلا أي كتاب مثلا يعني قرأته تجد يعني فيه تركيز على مثل هذا مسند أحمد والموطأ أبو داود. هنا البخاري، يعني تجد لما أقرأ البخاري كنت أركز على تسجيل التاريخ وتسجيل الفوائد، أخبار الخلفاء الراشدين، أخبار فضائل كذا، أخبار كذا وما أشبه ذلك. طبعا الرد على ابن تيمية أنا أيضا من الأشياء التي أركز عليها أني أجد في البخاري ومسلم أشياء كثيرة في الردود على ابن تيمية. طبعا هذه ما أنا أركز على أني أمشيها، حتى لأنه في بعض الأشياء أكتبها مختصرة وقد تستفز. له فتح الباري أيضا يعني قرأته مرتين أيام الجامعة، قرأت القراءة الأولى أيام الجامعة، وأيضا تسجيل الفوائد حتى لا يعني تفوت مثل هذه. القراءة أن يكون عندك مصنف ابن أبي شيبة، طبعا مصنف مهم. هو أيضا آسف عبد الرزاق بن أبي شيبة. أهميتها أن الأحاديث كانت فيه قليلة والآثار كثيرة. كيف؟ يعني بمعنى أن التاريخ الحديث القديم كان أكثرها فتاوى وأقوال صحابة. المتأخرون وصلوا كثير ما جعلوها أحاديث، وهذه مشكلة. يعني تجد حديث مثلا صلح الحسن، لعل الله أن يصلح به بين طائفتين، هذا تجده مرسل، الحسن البصري عن النبي مرسلا، ورواه تلاميذه الكبار مرسلا. واحد فقط اسمه أبو موسى البصري قال عن الحسن سمعت أبا بكر سمعت النبي، ولذلك أخرجه ابن أبي شيبة مرسلا. وكنت أظن أول ما قرأت ابن أبي شيبة كنت أظن مثلا أنه مسكين ابن أبي شيبة ما يعرف، ما هو مثل البخاري مع أنه من شيوخ البخاري، كيف خرج الحديث مرسل وهو مرفوع؟ ما حصل الطريقة اللي لم يجد الطريقة التي عنده، هو وجدها بس هم يعرفون يعني التصنيفات المتقدمة تضع الأصح، هل الأصح في هذا أنه مرسل أو مرفوع؟ فلذلك لو تبحث في مصنف عبد الرزاق تجد الأحاديث المرفوعة تقريبا 10%، والبقية آثار. قال عمر، قال علي، قال مسعود، قال زيد بن ثابت، قالت عائشة، آثار. بينما أتت موجة أنه كيف أن نحن رجال وهم رجال، قال الأحناف، فرد أهل الحديث بأنهم إذا وجدوا ولو طريق يسند أخذوا المسندات وتركوا المرسلات، وأدى إلى تكدس الأحكام والحدة في الرأي. يعني كل من شك في حديث يقال أنت تحارب السنة، أنت ترد السنة. هذه ما تدرك إلا بالتتبع، مثل ما قلت لما تقرأ من بداية التدوين، نعم، وحتى التاريخ، حتى الحديث، تجد التدوينات المتقدمة يحترمون ما ينسبون إلى النبي إلا شيء يعني يترجح. أما المتأخرون أصبح يعني مثلا أنت لو فيه 10 أخبروا عنك بخبر أنك قلت كذا، إلا واحد قال أنت قلت كذا عن شيخك، من الأصوب 10 أنه ينقلون هذا من قولك أنت. نعم. البخاري ومن تبعه شيخه، طبعا أولا بدأ أبو محمد بن عبد الله المسندي. شيخ البخاري سمي المسندي لأنه كان ينتقي المسند، أي شيء مسند ينتقيه، فبالتأكيد يجدون ولو واحد يقول عنك عن شيخك، بينما البقية ما يأخذ بهم، فيظهر للناس بأنها يعني طبعا باجتهاد منه في الاحتجاج بالمرفوع وترك المسند. وهذا أضر في الثقافة ضرر يبغى له شرح طويل عجيب، لأنه أصبح الناس كأنهم تنازعوا، قال النبي لا ما قال النبي، بدل من أن يقولوا هل الأرجح أنه قول النبي أم الأرجح أنه فتوى لابن مسعود. فهمت؟ في فرق كبير بين في هذا الأمر. على أي حال المكتبة عندي أيضا داخل هنا بعض الكتب المذهبية. أنا عندي يعني في الداخل المكتبة اللغوية والمكتبة المذهبية من الشيعة والإباضية والمعتزلة والصوفية. عندي بعض الأساسيات في الداخل، لكن المكتبة الأساسية واهتمامي هو في المكتبة السنية بالتحديد الحديثية. حتى العقائد دخلت فيها من باب
الغلو العقدي وأثره على العلم. لأن أحيانا إذا بولغ في العقيدة، والعقيدة كما قلنا مصطلح يعني محدث، إذا بولغ فيها أدت إلى الأثر على العلم. يعني تجد ما كانت العقيدة موظفة قديما، وظفت بكثافة في التيار الحديث المتأخر، وأصبح يقال يعني تصور أن كل أهل الرأي تقريبا ضعفاء، كل شيء، كل الشيعة من عهد أحمد وجاي يعني ضعفاء، كانوا قبل أحمد ثقات. أحمد بن حنبل يعني طغت المسألة العقدية. يعني كان شعبة اللي توفي عام 160 هجرية يقول: لو حدثتكم عن ثقات أصحابي لم أحدثكم إلا عن هؤلاء الشيعة، الحكم بن عتيبة ومنصور بن المعتمر وسلمة بن كهيل. يعني كان يذكر أنهم ثقات. ثم أتى الجوزجاني تلميذ أحمد، إبراهيم بن يعقوب الجوزجاني، وهو أول من ضعف بالبدعة، وضعفوا أهل الرأي. أبو حنيفة ضعيف، الشيباني ضعيف، أبو يوسف ضعيف، كل متخصص. المؤرخون أكثرهم ما سلموا، ابن إسحاق الواقدي كذا. فأهل الحديث صار عندهم للأسف يعني، وما كانت موجودة قديما، صار عندهم يتقوقع على ذاتهم: من كان منا وعلى رأينا فهو ثقة ولو كان يضع الحديث. كإسماعيل بن أبي أويس شيخ البخاري، ونعيم بن حماد كان يضع الأحاديث لتقوية السنة. ومن كان ليس على منهجنا يجب أن يضعف، وأن يكون كذاب أو ضعيف، أو ولو كان كأبي حنيفة، أو ولو كان حتى يعني من كبار الفقهاء، سواء فقهاء الرأي أو أيضا الإباضيين كانوا أيضا ثقات المتقدمين. يعني جابر بن زيد رأس الإباضية ثقة من تلاميذ ابن عباس، أصبح ما يوثق إباضي ولا بعد التكلس المذهبية. نحن نريد في هذا العصر يا أخي حتى لو كان غير مسلم، أنا أقرأ لأناس غير مسلمين هم أوثق في التعبير من ناس أخذين دكتوراه في العقيدة. فالمعلومة متى نصل إلى مرحلة نختبر فيها المعلومة، نختبر الصادق والكاذب بعيدا عن مذهبه وحتى عن دينه. المسلم قد يكذب والكافر قد يصدق. فمتى نصل هذه المرحلة يجب أن نبعد مسألة المذهبية، إلا إذا وجدنا لهذا الشخص المذهبية أثر عليه، إلا إذا وجدنا. والحديث يعني يطول، وإن شاء الله بيننا